اشتري منه. السلام عليكم. 2 شاي بلا زحمة. اقلب لي اياهن. يا يابا الشجواء يا يابا. شو الحشر مو؟ ها؟ ايه بصفحة يمك ايه. وطبعا مثل ما تشوفون هذا المكان بشخير اليوم خميس وهيك الناس قليلة. هم التلاس باكر الجمعة طبعا هم منطينها مطر وما حد جه. لو يدرون هيك جو مع ذلك انه اكو ناس كثيرة طالعة. ومثل ما تشوفون اللمسات الأخيرة يا يابا. يعني هي حقيقة مو بالكثرة ولا بالتبذير، هي بالأجواء والطعام. هيك يعني واحد يطلع يغير. نسوي هيك وشحم بصلة، سوي لها بصلة وياهن. طبعا بلال شلونها صايرة؟ الله صايرة فتشي، وأطيب شي هي هذا النهاية. طبعا مثل ما تشوفون هسه كملنا الوسخ اللي صار هناك كله علقناه هنا، لان اكيد اكو ناس راح تجي همين سفره فالمكان يبقى نظيف.